السلام عليكم، مرحبا بكم في مدرسة تعليم السياقة سهام أمنياتي. رانا مع ال candidate تاعنا الشطورة تاعنا شيماء. ها شيماء، شيماء راهي شاطرة، عندها l'examen نهار الاثنين ان شاء الله. ربي يوفقك شيماء. انا مانيش نستنى شيماء تعاود تولي لي ولا ولات لي رايحة نتصدم كيما كنا في الكريمة. ما نوليش. معليش، ربي ان شاء الله. مال عندك العين. وانا سمعنا كاع الغاشي باللي شيماء حتجوز. معليش، انت اخدمي شيماء الشطوره، وانا راني ندير لك فيديو. قولي لي كل خطوة قوليها لي يا اخي. واش راكي حديري؟ رايحين نبداو، واش نديرو؟ دوكا حنخرجو تما نديرو. صح، très bien. ما كاين حتى طوموبيل. صح، ليبريتي الطريق تاعك. هبطت شيماء ال frein à main وهنا راهي رايحة تخرج. سبقت في l'accélérateur بالعقل، سقمت ال volant تاعها، راهي بيها شيماء. Embrayage شيماء جوزت la deuxième vitesse تاعها، طلقت l'embrayage، رايحة. جوزا troisième. يلا جوزي troisième، embrayage، non، تلقي l'embrayage. هيا تشوفي ندارو شيماء كيفاش نديرو، غير بالعقل شيماء، اشارة رجلها راهي على بالعقل. Très bien، شيماء راهي تسقم في الاستقامة الطوموبيل. شطوره شيماء، شيماء شطوره، ولكن ما بين deuxième وال troisième كانت السرعة شوية زايدة، وكي جيتي ترميها كي جيتي ديري troisième رميتيها première، مازال ما طلعتي l'embrayage، انا عاودت جوزتها troisième. مرحبا بكم في مدرسة أمنياتي لتعليم السياقة. شيماء كي درت لها الفيديو اللي تفرفشت خاطر ما تسوق بالعقل، ربي يوفقها ان شاء الله، وتحياتنا لكم، سلام.